صحتكم بخير، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. يوميات سناء. اليوم جيتكم غنعجن واحد شوية المسمن ديال الزيتون. انا غنعجن العجين ديالي، ندلكها مزيان ونخليها ترتاح. درت فيها غير شوية الملحة وشوية الخميره ديال الحلوى. ها هي العجينة ديالنا كنجمع فيها. احنا دابا كندلكوا العجينة ديالنا مزيان ديال المسمن بالزيتون. ها هي تبارك الله بحال المسكه زوينة. دابا غنغطيها ونخليها ترتاح، عاد ندوز نوجد الزيتون نقطعه. ها هي العجينة ديالنا درت ليها الزيت وغنغطيها نخليها ترتاح. كنقرصو كيجي تبارك الله هاد المسمن ديال الزيتون زوين بعد ما كيرتاح. واخا تفزر معايا شوية ولكن ماشي مشكل، تقطع واحد شوية، ولكن انا كنعرف كيفاش نخدمو. كندير شوية ديال الزيتون صافي وكنخدمو مزيان. كيجي هاد تبارك الله هاد الملاوي تاع الزيتون واعرين. دابا انا كنطلقو مزيان. ايوا ها هي الملويه ديالنا كنجمعها، كنستمر على هاد الحال صافي حتى كنكمل العجين ديالي كله بنفس الطريقة. نقرص ونعمر صافي وكنخليه يرتاح صافي وكنشعل المقله. خوتي خواتاتي كنبدا نطيب. كنتمنىكم اخوتي خواتاتي تدخلوا عند اختكم سناء تدعموها، ديروا لها abonner و j'aime، تكتبوا لها شي commentaire اللي يفرحها. ايوا كنستمروا اخوتي خواتاتي هكا كنقرص معاكم الملاوي ديال الزيتون صافي. كنحط في البلاطو ديالي حتى كنجمع كلشي. ها هي انا مازال كنقرص حيت كنت دايرة واحد ال quantité كثيرة تبارك الله. ايوا صافي خوتي خواتاتي هاني انا خوتي خواتاتي دابا بديت الطياب، بديت كنقرص في الملاوي ديالي وكندير المقله. يعني المقله ديالي خوتي خواتاتي كدير كنهز فيها quantité كثيرة باش دغيا نطيب. وانا خوتي كنقرص ونلوح في المقله كيجي زوين اخوتي خواتاتي، كنتمنىكم تجربوه. ايوا دابا من رميته في المقله كنقلب. سمحوا لي اخوتي خواتاتي ضاربني البرد، حلقي ضارني. ايوا انا دابا كنطيب. كنتمنىكم اخوتي خواتاتي تجربوا هاد الملاوي ديال الزيتون. ها هما بعد ما حمار ايوا كنحيدوه. هو خوتي خواتاتي طاب المسمن ديالي مزيان. ها هو التفصيل ديالي كنقدمه معاكم. كنتمنىكم تقبلوا على اختكم سناء، وبالصحه والراحة خوتي خواتاتي.